ازيكم يا اطفالي الحلوين؟ انا ماما نادو، وجايه النهارده علشان احكي لكم حكايه جميله. عاوزه كل اطفالي الحلوين يتجمعوا ويشوفوا ماما نادو هتحكي حكايه ايه النهارده. عشان كده عايزه كل الاطفال الحلوين يتجمعوا ويسمعوا الحكايه دي، عشان دي حكاية جميلة، عشان نتعلم منها الرفق بالحيوان، وإن احنا نعامل الحيوانات الأليفة معاملة حلوة. ما ينفعش يا أطفالي الحلوين نضرب القطط أو الكلاب الأليفة، ما ينفعش خالص. لازم نتعامل معاهم معاملة حلوة ونراعيهم ونعطف عليهم. علشان كده انا جيت النهارده عشان احكي لكم حكايه جميله. يلا يا اطفالي الحلوين كلنا نسمع الحكايه. كان يا مكان، يا سعد يا اكرام، ما يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاه والسلام. كان في بنت جميله اسمها حبيبه. حبيبة كانت راجعة من المدرسة، وهي راجعة من المدرسة شافت مجموعة أطفال ماسكين كلب جميل وعمالين يضربوا فيه ويعذبوه. فراحت عندهم وقالت لهم: ازاي تعملوا كده؟ ما ينفعش ان انتوا بتعملوه ده مع الكلب، ده كلب جميل. لا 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 لا، حرام، ما تعملوش كده. هو انتوا ما تعرفوش قصة السيدة التي أخبرنا عنها الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قالوا لها: لا ما نعرفش، قولنا انت، عرفينا قصة هذه السيدة. فعلا حبيبة قالت لهم: دي كانت سيدة عندها قطة وحبستها في أوضة، لا هي راعتها ولا عملت معاها اي حاجه غير انها حبستها وقفلت عليها من غير اكل ولا شرب، لغايه يا حرام ما القطه ماتت. بعد كده يا اطفالي الحلوين دخلت السيده دي النار. ربنا دخلها النار عشان هي عذبت القطه، لا منها اطعمتها وراعتها ولا منها سابتها تأكل من خشاش الأرض. صح يا أطفالي الحلوين؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دخلت السيدة النار في هرة، لا هي أطعمتها ولا تركتها تأكل من خشاش الأرض. عشان كده يا أطفالي الحلوين لازم نراعي القطط والحيوانات الأليفة. رد عليها الأطفال الحلوين وقالوا لها: شكرا إن انت خليتينا وعرفتينا القصة الجميلة دي، واحنا عمرنا ما هنضرب الكلاب أو القطط ولا هنضايقهم تاني، وهنعطف عليهم ونراعيهم ونطبطب عليهم ونحبهم زي ما قال رسولنا الكريم وديننا الحنيف. وشكر الأطفال الحلوين حبيبة وقالوا لها: شكرا ليكي إن انتي عرفتينا القصة الجميلة دي، عشان عمرنا ما نضايق قط أو كلب أو ونعطف دايما عليهم. حدوتتنا خلصت، وتوتة توتة فرغت الحدوتة. يا رب يا أطفالي الحلوين تكون القصة الجميلة دي عجبتكم،
وكلنا نعطف على الحيوانات الجميلة دي. أنا عندي أهو كلب جميل عسول، دايما بعطف عليه وبراعيه وبحافظ عليه. يلا يا أطفال الحلوين، كل اللي يحب يسمع حكاية أو يعرف معلومة من ماما نادو يشترك في قناتي، قناة ماما نادو وأطفالها الحلوين. يلا أطفالي الحلوين، قصة ماما نادو تكون عجبتكم النهاردة وتكونوا استفدتوا منها. عشان كده عايزة كل الأطفال الحلوين يكتبوا لي كومنت ويشتركوا في قناتي، قناة ماما نادو وأطفالها الحلوين، وتعملوا لي لايك وتفعلوا الجرس عشان جيش ماما نادو يكبر. بحبكم قوي يا أطفالي الحلوين. يا رب تكون قصتي عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها. بحبكم قوي.